السلام عليكم الإخوان والأخوات، مرحبا بكم مرة أخرى في القناة. اليوم عمل جديد، صالون مغربي بخشب اللتر أو خشب الزان، صباغة ذهبية. قبل الصباغة وبعد الصباغة باش نشاهدوا نوعية الخشب، خشب اللتر الممتاز، خشب الألماني. كانت النتيجة جميلة جدا. إلى عجبكم العمل ما تنساوش تشجعوني بجيم كالعادة، وشكرا على الدعم نتاعكم. مرحبا بالتساؤلات نتاعكم، نحاول نجاوب على جميع الأسئلة في les commentaires، ونتلاقاو في العمل الجاي مع موديلات جديدة ونصائح جديدة في قناة نجارة الخشب 48. غادي تلقاو جميع الموديلات اللي ممكن تحتاجوها في المنزل نتاعكم، فتابوناو في القناة باش تستافدوا وتشوفوا موديلات جديدة. شكرا على الدعم نتاعكم مرة أخرى، ونتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله. باقي بزاف نتاع الأعمال اللي ممكن تشوفوها. هنايا الصالون تاعنا قبل ما ندير له الصباغة السوداء، كاين اللي كيبغي هكا simple ما فيهش الكحوليه، فدرت واحد الفيديو باش نوري لكم.